صبحكم ويربحكم، يستركم ما يفضحكم. اسمعوا مليح قولي وفي التعليقات قولوا لي، الدنيا ضحكة مش قلب حزين، والغلطة دقيقة ندمها سنين. ما تعمروش راسكم بالناس الجاهلين، اخرتها موت وكلنا راحلين. الوقت تبدل وتبدلت معاه السيرة، وغير تخفل يتجبدوا بيك الحصيرة. داك الزمان راح بناسو، وجا زمان جا زمان بفاسو، واللي يهدر الحق يقطعوا له راسو. قلل ناسك يرتاح راسك، وقت الظلمة يبانوا نجومك، والخاين يخونك حتى وتعطيلو عيونك. جرح سنين يبرى وجرح اللسان يبقى، اللسان سلطان والقلب تاجو والعقل ميزان عنده ناسو. صباحكم فرحة، صباحكم سعادة، صباحكم مرضي، صباحكم بربحكم والخير والخمير في مراحكم. واش راكم غالياتي؟ راكم بخير. نتمنى كي يدخلكم هاد la vidéo تلقاكم في احسن الاحوال، ونرحب بكل اللي انضموا لينا، نقول لهم نورتونا بطلتكم والدار داركم والعتبه لينا، وما تنسوناش بال j'aime، وربي يسهلكم الايام ان شاء الله. وقبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والتسليم. وكما كنتوا تشوفوا غاليتي، اليوم انا جيتكم بهذا la vidéo خفيف ظريف اللي فيه المشاوي للعيد ان شاء الله. من لهنا يلا نبداو بسم الله وعلى بركة الله. هاي لكم لهنايا كما راكم تشوفوا، هنايا راني درت le blanc poulet، وكذلك راني درت باللحم. كما انايا وليدي عندي ما ياكلش الدجاج، يباني درت له اللحم غالياتي، وني جيت نشارك معاكم. واللي ما ياكلش le blanc وما ياكلش اللحم كذلك يدير مرقاز، يدير كما كذلك او جاي وقت العيد كذلك نديرو كبده، نديروها ملفوف، نلفوها في ديك الشحمه تاع الدواره ونديروها ملفوف. ويلا لهنايا في récipient واش راني درت؟ راني درت le blanc poulet، قطعته الى مربعات هكذا كما راكم تشوفوا، وني ضفت عليه مغرفه نتاع الزيت، وضفت عليه ملح، فلفل كحل، راس الحانوت، وكذلك تابل نتاع الدجاج. خلطت الكل مع بعض وغطيتهم هكا كما راكم شفتوني papier film، وخليته يتمارينا على الاقل نخلوه ساعتين. اللي حاب ديروه في فريجيدير دير فريجيدير، واللي ما حبش تخليه كما انا، راني خليته غير فوق potager هكذا ياتيك. ومن جهة واحدة اخرى راني جبت كذلك اللحم، راني قطعته الى مربعات هكذا ياتيك، هاني ضفت عليه حوالي مغرفه تاع قهوة هكا صغيرة نتاع الزيت، ما كثرتش بزاف parce que اللحم لهنايا ما كثرتش بزاف، وضفت عليه ملح وفلفل كحل فقط، وخلطته مليح مليح، وكذلك اني غطيته papier film وخليته يتمارينا. وكما قلت لكم في العيد ان شاء الله اللي يحب يدير الكبده يديرها ملفوف، يقطعها كما راهي هكذا ياتيك مربعات صغار، ونجيبوا هذيك اللحمة تاع عفوا الشحمه تاع الدواره ونلفوها فيها، وكذلك نديروها في les broches وبعدها نشووها. هاي لكم لهنايا غاليتي. ومن بعد ما خليت يتمارينا، انايا خليته يتمارينا لهذاك الدجاج واللحم كما قلت لكم خلوه ساعتين، واللي كانت مزروبه ما تخليش على الاقل ساعة ولا ساعة ونص. ومن جهة واحدة اخرى قطعت طوماطيش الى مربعات، قطعت راس تاع فلفل خضر حلو كذلك الى مربعات هكذاك الصغار، وكذلك قطعت البصل. وبعدها اني جبت هذوما les broches د العيدان تاع الحطب، هذوما اللي كنتو تشوفوا فيهم، هاني ندير فيهم اللحم. شوفوا غالياتي، اللي يكون رايح يشوي في الباربيكيو على الجمر يشمخهم من قبل باش ما ينحرقوش كي يديروهم فوق الجمر. وكيما انايا لهنايا راني حنديرهم غير في ال panineuse، صافي راني ما شمختهمش. وهاي لكم راني نشارك معاكم، هاني درت هذاك اللحم في les broches، واللي يحب يدير له البصل والطوماطيش والطرشي يديرهم، واللي ما يحبش يديرهم كما انا وليدي ما يحبهمش راني ما درتهمش، راني خليتهم هكذاك. ومن جهة واحدة اخرى كذلك راني نشارك معكم هاد ال blanc poulet، هاني كاني درت وحده le blanc، وحده راني درت فلفل، كذلك زدت وحده le blanc، درت الطرشي، ودرت كذلك البصل طوماطيش كما راكم تشوفوا فيا هاني ندير هكذايا حتى نكملوا الكمية كاملة. وغاليتي اللي نقول لكم اللي لحقت لهنايا ومازال ما دارتش j'aime، دير لي j'aime، هذا فضلا وليس امرا. واللي ماهيش abonnée كذلك t'abonner باش يلحقها كل جديد. هاي لكم غاليتي لهنايا هكذا ياتيك حتى نكملوا الكمية كاملة. هاي لكم شوفوا لهنا يعني كملتهم كامل، راني درتهم في هاد les broches. هاي لكم. ومن جهة واحدة اخرى لهنا انايا هني كنت شعلت البانينز. هاي لكم واش راني درت لها، راني درت لها papier cuisson، واللي يحب يدير هكذاك مباشرة يدير. واش راني درت papier cuisson باش البانينوز ديالي تبقى لي مقيقيه. وهاي لكم راني ندير، راني نخالف وحده بوحده، كنت حنديرها بالطول وبعد راني درت كيما راكم شفتوني هكا يتيك بالعرض باش ندير كمية يعني لاباس بها باش ليه ليه نكملوا. كما نعرفوا روحنا حنا les Algériens مقلقين في كل شيء. هاي لكم لهنايا. ومن بعد ما كملت هاني ستفتهم في البانينز، هاني ضفت عليهم كذلك ورقة تاع papier cuisson، هاني غطيت من الفوق وخليته يطيب لي. ومن بعد ما طاب لي من جهة هاني زدت نقلب فيها على الجهة الثانية. هاي لكم من لهنايا، هاي لكم شوفوا كيفاه. ومن جهة واحدة اخرى كذلك اني كنت قطعت شلاضات، اني كنت قليت les frites وكنت وجدتهم. وهاي لكم شوفوا لهنايا بعد ما طاب لي هذاك اللحم وهذاك le blanc poulet كامل، هاهم لي طابوا لي، هاني نحي فيهم كيما راكم تشوفوا. ونزيد نعاود ندير كذلك نستف هذوك les broches. هاي لكم لهنا هكذا حتى نكمل نشويوه كامل. هاي لكم شوفوا كيف. واليوم اني جيتكم كما قلت لكم غاليتي بهذا المشاوي. كما نعرفوا اليامات الاولى، premier jour، deuxième jour، نكونوا العصبان والزليف وكامل صافي نكونوا نقهمنا. ايبا هاني جيت نشارك معكم بهذا الحشا الخفيف غالياتي وكذلك ما يعيش. وهاي لكم لهنا هاني قدمتها في صحن التقديم مع les frites مع الشلاضه، وربي ورحمته، واللهم ادمها نعمة واحفظها من الزوال، وان شاء الله غاليتي اللي شهيتها نشهيها في الجنة. وها لكم لهنا اللي قدمتها مع عصير تاع البرتقال. وهذه هي وهذا ما كان. وكما قلت لكم اللي راهي حيره اني جيت نحي الحيرة ديالها. ونتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم وصفه اليوم وعجبكم la vidéo تاع نهار اليوم، واللي عجبتها الوصفة وعجبها la vidéo تشاركني في التعليقات. ولهنا نقول لكم اني لحقنا la fin تاع الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم احبكم في الله وفي امان الله، والى الملتقى ان شاء الله.